عنا شقة 4 غرف وصالة. طبعا هون أول شي عنا الصالة، صالة كبيرة وشرحة مع بلكونة. المطبخ بلكونة صغيرة، حمام. طبعا الغرفة الأولى، هون الخزن كبد. طبعا هي عنا الغرفة الرئيسية تبعت الوالدين، حمام. نوم، غرفة ملابس، طبعا مع بلكونة، بلكونة طلع على المدينة، طبيعة. طبعا هون عنا هون كله غابة جنبنا، طبيعة. هون حمام السباحة موجود، هون حمام السباحة. طبعا بعد عنا هون غرفة رقم 2، غرفة النوم رقم 2. عنا الحمام، غرفة رقم 3 فوق، دور فوق، غرفة رقم 3، 3 غرف نوم، حمامين.